ايه ده؟ انت طالبه 3 مشروبات مع بعض؟ ليه؟ بتسخني عشان ايه؟ ولا علشان انت سعانه فبتدفي؟ ها؟ طب ما شاء الله. طب يلا بقى اشربيهم بقى وهم سخنين كده. اشربيهم وهم سخنين. انت طالبه حاجه تاني بعديهم؟ العصيرات. ايه ده يعني عصير بعد السخن كده؟ يعني طالبه اندومي 2 اندومي وواحد حمص. ايه ده ما شاء الله. ايه بعد ايه ده؟ لسه النوتيلا. ربنا معاكي يا حبيبتي، ربنا معاكي يا دودو. طب يا دودو ارجع لك في النوتيلا بقى، ماشي؟ جالية بتعملي ايه؟ بتعملي ايه؟ نوتيلا. ده وريني. ما شاء الله. ايه ده ما شاء الله. طب انت ايه ده؟ استني طالباهم ليكي لوحدك يعني؟ واحنا لا وزعي علينا عشان غلط على الصحة. وزعي علينا يلا. ها؟ يا دوبك تربيهم. لا ما ينفعش. لا كل واحد يا اولاد يلا ياخد واحد يلا.